هذا البوستر يمثل لنا ربيع العراقي والمظاهرات الشعب العراقي اللي تمثل المبدا الصريح والقويم ضد الرفض، ضد الاحتلال، ضد الفساد، ضد الاشياء اللي تحدث بالبلد. واللي هنا صمت المطبق الاعلامي ضد هذه المتظاهرات. وهنا جاي نشوف الانترنت اللي هو فقط الوسيلة الوحيدة اللي يمثل صوت هذا الشعب الفقير اللي لا يوجد اي احد ناصر له. طبعا شباب، هنا هذا البوستر يمثل لنا اللي هو الربيع العراقي او الصمت الاعلامي المطبق، اللي طبعا هنا هاي القنوات شاهدنا بعض القنوات تنقل الاحداث العربية في بعض البلدان وصمتها المطبق الواضح على الشعب العراقي، ولا نعلم لماذا. يعني هل هو غير عربي او هل هو ضمن الخليج العربي او لا؟ هنا نشاهد هذا البوستر يمثل لنا الربيع العراقي ضد الفساد المتمثل ببعض المنتفعين والموجودين ضمن السلطة، وهذا الشعب هنا بعض المتظاهرات اللي ترفض هذا الفساد بكل الوسائل الموجودة او المتمثلة ببعض الناس البسطاء. وهنا هذا البوستر يمثل لنا وسائل الاعلام العربي الفقيرة اللي لا تمثل اي شيء سوى فقط السكوت والخضوع. زين، انتم استاذ ما قدرتوا مثلا تراسلون هاي القنوات هاي؟ لا بالعكس، راسلناها ولدينا بعض مقاطع الفيديو التي تثبت المظاهرات، ولكن لا شيء. مو احنا ندري اللي صار مثلا بالربيع العربي مثلا في سوريا، في غيرها من البلدان العربية الاخرى، انه يرسلون اليوتيوبات، يرسلون الصور، يرسلون. نحن قمنا بذلك ورسلنا لهم. يعني ارسلتوا اليوتيوبات وما نقلت الوسائل؟ نعم. يعني.